أنا الغراب، استغرق موتي 3 أيام و20 سنة لقدرت أولد من جديد. الغربان بالعادة ما بتهاجر، أنا ما كان عندي سرب. حاسس في شيء مو نظيف عم يصير بالمركز. أها، أنت معتقل بتهمة قتل زميلك بالشغل خليل سايكنر عمدا. أنت بتصدق إني ممكن أعمل هيك شيء؟ يعني لما الإنسان بيحط عينه على شيء عالي وما بيقدر إنه يوصل له رح يوقع أكيد. أكيد في شيء غلط. أنا ما عندي خيار تاني لأعمل. يوسف، مريم، اتركهم، بترجاك بترجاك اتركهم، لك اتركه بقى بكفي. أنا اللي بربح المعركة دائما. ما قدرت أحمي ابني. حاسة إني بعرفك من زمان. هدول حفروا لي بدهم يوقعوني. ما بنقدر نضل هون كتير. مستحيل إني أقبل أشتغل مع أولاد. بابا في حدا عم يلاحقني. انتو شو عم تعملوا ببيتي؟ إذا تأذت بنتي أو صار لها شيء رح أمسح المكان من الخريطة. شو بدهم منا؟ ليش ما عم يتركونا بحالنا؟ لشو لاحقيني؟ قلت لك ما بعرفهم. بتذكر قديش توجعت. واضح إنه ما طلع بإيدي، بس أنا قدرت ضل عايش، ما عاد عندي شيء أخسره. تشاهدون هذا المسلسل في الأوقات التالية على ميكس وان.